هاي جايز، اليوم بدي احكي لكم عن a very humbling experience صارت معي اللي هي بيلاتيز. رحت عملتيها؟ اوكي. في حدا بدها تفتح ريفورمر ستوديو للبيلاتيز. فريند عم بتجرب بمالتيبل بيبل وقصص، مش انه عم بتجرب، هي بدها تفتح كلاسز فعم بتجرب الانستركتور ما شيء بس ايه ما بعرف. عندها ريفورمرز. فرحت انا وماي فريند تو ذا بيلاتيز. never been humbled in my life. عن جد never been humbled. هلا على فكرة I go to the gym, I exercise, I lift heavy weights at this point. انه at this point I lift good amount. انه عرفت كيف؟ ايه فرحت انه بيلاتيز is like toning وبتحمل your own body weight. كل الاكسس برو 10 minutes in رح ابكي وجهي احمر وشوبت وعلقت it was like literally بس 4 people، انا ورفيقتي وبنتين وذا انستركتور. اوكي انا قلت يا الله حاتجرس قدامهم، وقال انا طلعت اقول لرفيقتي انه انا اصلا بروح على الجيم بيلاتي. ما بعرف بس it was so bad. يعني مش انه عن جد it was one of the انه مش انت في فيديوز على يوتيوب بيلاتيز ات هوم وما بعرف شو ريفورمر next level، يعني next. فاللي بدي اوصلكم له انه البيلاتيز is not a very nice experience, it's very humbling. وبليز ما تروحوا على البيلاتيز. ليش ما نايس اذا humbling؟ لسه next week انا مفروض روح again، بس الفكره هي انه انا I need to find another Pilates studio لاتدرب كرمال ما ارجع اتشر. شو بدك تمرن تروح على هذا الجديد كمان؟ لا بس انه it was so bad، وانا كثير طلعت قدامي الفيديو وعم اقول لها انه بصوت عالي انه برو انه I go to the gym وصرت اعمل هيب ثرست مدري قد ايه، وقالت فزلك يلا. اوكي بعت لي ايك دبل اي كي مش ايك اي سي كي سبونسر. لا مش سبونسر. لا برو انا لسه بدي الاقي انا مثلا لو كي ستوديوز اوف بيلاتيز لروح عليهم تو اتمرن على البيلاتيز كرمال I can't go back to being literally وجهي صار احمر وصرت ارجف ولك شوبت وبطلت قادره وعطشت. بحياتي ما عطشت بان اكسرسايز، والله مش عم بمزح هسه، بحياتي ما عطشت بولا هيفي ليفتنج. كنت مش شربانه ولا الاسبوع؟ لا كنت شربانه. it was like so intense يعني. وهي شو انه بيلاتي وانا بكل ساعه عم بحكي هذا الشيء عن تيك توك، لانه ماي فريند اللي رحت معها ما عندها تيك توك so it's fine، ما حتشوف اني انا I practiced ورحت ما فينا نبعث لي اياه انستا او برو ما عندها انستا كمان.